فيها في المساك في قطر. وليدو ولادو بالانجليز، راهو بالانجليز ولادو. قولها لك في عينك، قولها. شوف بالك برك تغلط طيح لي ولا كش ما تقول لي حرفي ولا راح تصرفك. راني قلت لك لا لا والله تغلط غنفرصك ونجيك الباري. لا لا لا. انا ربي parce que هذا قال الجماعه، قال لهم الكلاب، قال لهم هم يتبعوا فيا comme des chiens à Paris. l'a dit، l'a dit. انا جيت ليك. لا لا. جيت des jours de congé non payés. يتبعوا فيك الناس. راه يتبعوا فيا، نعم. لا تحلفلو، ما تحلفلوش، لا كاين فيديو. بلادك. حاشا حاشا حاشا. انا قلت له تغلط تجبد لي تقول لي كلب ولا لا لا، قلتها قلتها parce que يتبعوا فيا، ما بغاوش. لا، اي واحد اللي ما يحترمنيش انايا نقول باللي هذا انسان ما يخلصوا فيه. السلام عليكم، ça va؟ ماشي واحد ولا يهضر. والله ماني طالقو، والله ما راني طالقو، واللي عنده هضره يجي يهضر معايا. اروح هنا، اروح اروح وراهم صحابك فرنسا هنا. نقول لك حاجة ولا لا؟ ما تخلص. نقول لك حاجة. دور الكاميرا باه يشوفونا في زوج واكتبوا commenter، ديروا واش حبيتوا. نقول لك حاجة. الهضرة ماشي مور l'écran، الهضرة face à face كيما راني جيت. اللي عنده هضره يعيط لي يجي، انا راني واجد وين حبيتوا نروح. J'ai un passeport belge، je peux partir partout dans le monde كيما مسيو رشيد. Je t'écoute، هضر normal، هضر normal، parce que انا نعرفك باللي فيك الطبايع، فهمتوا؟ الفاهم يفهم. راني نسمع فيك. شفافيه. والله ما شفافيه. قولها قدام الشعب الجزائري كامل. اهضر باسمك، ما تهضرش بالشعب الجزائري. تهضر وحدك. واش درت للبلاد؟ تهضر وحدك. واش درت لهم حاجة باينه؟ درت des usines؟ تهضر وحدك. خدمت الشعب؟ خليني نكمل. روح اهضر، روح. صابر. Sabir, qui te dit aucun respect, viens, je t'attends. Tu m'as dit que t'allais déposer plainte contre moi ici en Belgique. Viens, viens, je t'attends. ما بديش كما دري صغير. لا لا والله انت الصغير، ما تخربش في بلادي. انا كي تخرب في الجزائر يروح في ما نبقاش عندي. روح عيش في البلاد وهضر. والله غير انايا سبر طيبة هنايا، طيبة هنايا. اسمع، انا طيبة هنايا. التسعينات بابا، احنا 14، on est 14 frères. سبر طيبة هنايا. Frères et sœurs، 14 خويا، عرفت بيني وربي اللي رزقني، ما طلبتش وما رانيش نقول لهم خلصوا لي les adhérents et tout ce qui s'ensuit. خليك تكمل معايا. اهدر روح. انتوما ولاد 40 سنه. ما تهدرش هكذاك يا الرب تاعك، ما تهدرش هاد الهضره. قدامي سراق غادي يهدر، هدر. انا سراق، انا حر. وكان ولا نقول لك هذه. الحال اللي حاكمين. معليش صح. Oui ou non؟ هي صح، خليني نهضر معاك. لو كان العربي بن مهيدي مازال عايش، كل بحقية ما تهرب، صح راهو عايش ونجيبوه. قال يا خويا filmez لا هو parce que معاك. ما filmé. لا لا، يشوفنا في انا ارواح. ما معش حتى واحد، انا ما معش حتى واحد، نهضر الحق. خليني نسال. حاجة تجي نقولها، حاجة. بن الله يرحمه الشهداء Oui d'accord. مازالهم عايشين ونجيبوهم دوك معانا. Oui d'accord. نقول له يا خويا الحاج العربي والجماعة وكاع، هذا الراجل اللي راهو معاكم رشيد نكاز قدم روحه في 2007 في الرئاسيات في فرنسا، جاوبني الله يرحم بالك. كاينه حاجه. جاوبني، جاوبني وما خليك تهضر. مرشح رسمي ولا لا؟ جاوبني. رشح.